مش بالضرورة يكون في لحمية في الأنف عشان يعمل شخير. الشخير بييجي من سقف الحلق هنا، أوكي؟ وخاصة لو المريض نام على ضهره يبدأ سقف الحلق ده لو في ترهل يبدأ يحصل الفايبريشن ده، وأحيانا بتيجي من جدار بتاع البلعوم كله يحصل pliability ده، إن هو يبقى في ترهل فيبدأ يعمل الفايبريشن ده صوت الشخير. في حاجات تانية بتزود الشخير زي مثلا لو في أي انسداد في الأنف، انحراف في الحاجز الأنفي، تضخم في قرنية الأنف، حساسية، جيوب أنفية، كل دي عوامل بتزود الشخير. في عامل مهم جدا جدا بيزود الشخير اللي هو السمنة بترسب دهون في المنطقة دي كلها، فبتخلي البلابيليتي اللي هو الترقل اللي موجود بشكل واضح، فبيبدأ الشخير يظهر. الشخير ده درجات، ممكن يبقى مجرد صوت ومشكلة اجتماعية، أو ممكن يبقى مشكلة صحية إذا وصل لانقطاع نفس أثناء النوم.